مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ كل عام وانتم بخير بالسنة الجديدة، وان شاء الله تكون سنة خير عليكم. رح اضلني احكي لكم كل عام وانتم بخير حبايب قلبي. اليوم مطبخ بسبس بدنا نعمل السمك الفيليه. طبعا انا مقطعته شرحات زي هيك، شايفين؟ مثل ما تعودنا حبايبي، اول ما نبدا بالصلاه على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله يحسن ما بين ايدي وايديكم ان شاء الله. يلا نبدا حبايبي. طبعا احنا عندنا هون التوابل، عندي هون التوابل عباره عن بابريكا، كاري، فلفل اسود، كمون، ملح، بهار مشكل، بودرة بصل وبودرة توم، وعندي هون معلقة صغيرة من القرفة. طبعا بحركهم مع بعض لاني بدي احط على الرز منهم. طبعا انا لسه مش حاطة هاي كاري مش بابريكا، انا حكيت بابريكا والله ما انا عارف، هاي كاري مش بابريكا. البابريكا بدي احطها فوق السمك. شايفين حبايبي؟ هاي عملنا خلطة. هيك اريح من ضلنا نحط معلقة معلقة. ها، بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين؟ وبدي احط بابريكا او حاطة كمان، ما بعرف احنا بنقول له عصفر، انتم يمكن بتقولوا له، يمكن انتم بتحكوا له كركم. كركم، عصفر، نفس الاشي، يعني نفس النتيجة. العصفر والكركم نفس الاشي. هي هون عندي ليمونة بدي اعصرها، شايفين حبايبي؟ كانت بالثلاجة مثلجة. طبعا بدي هسا عشان احركهم مع بعض، عشان ياخدوا بالتبولة كلها مع بعضها. هاي حبايبي بعد ما تبلناهم هسا بدي ايش؟ بدي اغطيهم واحطهم بالثلاجة قدر نص ساعة الزمان، وبرد ايش نقلي فيهم. خلينا نروح نعمل هسا، نعمل الرز، رز الصيادية. يلا حبايبي. ايوه حبايبي، طبعا حاطة هنا تقريبا 3 معالق من الزيت والذرة، بس يحمى مشان نحط البصل. هاي حبايبي، نضلنا نشوح فيه عبين ايش ما يصير البصل مش ذهبي فاتح، بدنا اياه غامق، يعني شبه المحروق بس هو مش محروق. هاي حبايبي نضلنا نشوح فيه تيصير لونه بني غامق، بدناش كلمة محروق، بني غامق، لأنه المحروق بيعطي طعم مرار بصير بالرز. شايفين حبايبي؟ هاي حبايبي بدأ ايش؟ هاي بدأ يحمر اللون، لسه بدي اغمق من هيك. شايفين؟ هاي حبايبي غمق معي اللون، بدي اوطي الغاز لاني انا بخاف منه هسه زيت ومي. لا انا بطفي الغاز، مش بدي اوطيه، بطفيه. هاي حبايبي كل كاسة كاسة رز وكاسة مي. طبعا انا الحب القصير اللي عملته مش بسمتي. هاي كمان بزيد بهاي. انا عاملة كيلو من الرز. هاي حبايبي هسه بدي احط البهارات. هاي معلقة، احط كمان شوي. احركهم. طبعا انا منقعة الرز قدر ربع ساعة، وش غسلته، تصفية المي تبعته من النشا. وبعدين نقعته ربع ساعة وغسلته، رديت حطيته بالمصفى. هاي شايفين حبايبي؟ اللي بده يعمل بسمتي برضو بصير حبة طويلة، بس أنا أولادي ما بيحبوا مع الأكل السمك هيك، يعني بحبوا هذا الرز. هذا الرز أدسم بحسه، هذاك بحسه للكبسة، للأوزي. نعلي الغاز، علينا الغاز. هسه بغطي الطنجرة بس المية تنقص عنه، بنوطي الغاز على الآخر. لقيته حبايبي بده ملح، شوية ملح. وحطيت معلقة صغيرة برضو ماجي. شايفين حبايبي أنا غطيتها هيها. هاي شايفين حبايبي بعمل نكسة المرقة. هسا ايش بدي؟ اوطي الغاز على الاخر وخليه يستوي على راحته. هاي حبايبي بدي انقل السمك هون بالصحن هذا عشان بدي ارجيكم شو بدي اعمل، لاني بدي اياها هاي اللي الصلصة اللي صارت اللي جوا بدي اياها. هاي شايفين؟ أنا زدت شوية مي، بدي أحط بهارات. شايفين؟ هاي حبايبي حاطة طحين، بدي أحط شوية ملح، قدر معلقة صغيرة، أحط بابريكا، بدي أحط فلفل أسود. ندير بقية التوابل هاي، نحركهم. هسه بتقولوا لي انه الطحين كتير، هسه بنقص منه شوي. شايفين حبايبي؟ طبعا هاي سمكة حطها هون بالمي، شايفين؟ اللي بصيب المي ايدي التانية اللي بتعمل الطحين عشان ما يعجنش معاي الطحين. برد نرجعها كمان مرة. شايفين؟ بدي اياه زي ايش؟ دجاج البروستد. مرة مرتين حسب انت ما بدك، وبدكيش هاي الطريقة برضو بصير، بس انا اولادي بحبوا هاي الطريقة. طبعا عندي صحن هون، هاي ناخذ كمان حبة، هاي بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين سمك الفيليه؟ دايما انا بالطريقة هاي بعمله. تحسيه القفر بيطلع مقرمش ومن جوا طري. ننفضه هيك عشان بكفي قفرين، عشان يعطينا ايش؟ القرمشة. شايفين حبايبي؟ هيك ما بيكزبر الطحين بسرعة معانا، بعجن، لأنه هاي الإيد ناشفة. الطريقة هاي شايفين كيف لونه بصير؟ هاي حبايبي مسخن بالزيت، بس الزيت يحمى شوي، ما بدي اياه حامي حامي عشان ما لاش ياخد لون وهو مش مستوي من جوا، بس يكون دافي وخلص. هاي حبايبي، بسم الله الرحمن الرحيم. بس ما بقلبه، بس يتحمر من تحت اول اشي من القفا، بعدين بقلبه عشان ايش؟ ما يفتفتش معي. حبايبي. طبعا انا موطيه الغاز، الغاز مش عالي. هي كده تتحمر من هون. شايفين حبايبي؟ هاي حبايبي. هاي يا حبايبي، هاي السمك، شايفين؟ شايفين كيف روعة؟ وهي طبعا الرز، شايفين؟ طبعا احنا بنعمل سلطة بطحينية، بقدونس وخيار وبندورة وليمون وطحينية وملح. شايفين حبايبي؟ طبعا لسه بدي اقلي بطاطا، اقلي مقالي، شوية زهرة، شوية هيك بتنجان. هاي حبايبي السلطة الحارة، هاي عليها فلفل وتوم، عليها وبندورة وبقدونس وليمون وزيت وخل وربع كاسة مي. شايفين حبايبي؟ امن ايش روعة، اولادي كثير بيعشقوها هاي السلطة. طبعا هاي بنحطها على السمك، وتنحط على البتنجان المقلي كمان. وبهيك حبايبي تخلص وصفتنا اليوم، ويا رب تنال اعجابكم. واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا دعم القناة و share و like حتى يوصلكم من مطبخ بسبوس كل جديد. شايفين حبايبي؟ شايفين من جوا كيف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مقرمش من برا ومن جوا. شايفين ما اطراف؟ عن جد روعة روعة، والطعم خرافي. نقرقش من برا. حبايب قلبي، لايكات منكم، الله يسعد قلبكم يا ربي. وإن شاء الله هالسنة الجديدة تكون خير عليكم ورزق، ويحفظكم ويكفيكم شر بني آدم من الإنس والجن يا رب، ويحقق كل أمانيكم. اللي نفسها تخلف يا رب الله يعطيها، واللي نفسها تتجوز الله يجوزها ويبعث لها ابن الحلال اللي يصونها ويضل طول العمر معاها. والله يرزق الجميع يا رب. كل واحد بيتمنى إشي الله يعطيه. إن شاء الله سنة خير عليك وعلى أمة محمد أجمعين يا رب العالمين. حبايب قلبي، خلصت وصفتنا اليوم، بشوفكم بوصفة جديدة وحلقة جديدة من مطبخ بسبس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، ادعموا القناة واشتراك، واللي مش مشترك يشترك بالقناة، و like وتعليق حلو مثلكم حتى يوصلكم من مطبخ بسبس كل جديد. أترككم في رعاية الله. Bye bye.